سلام البنات، كراكم لاباس؟ غاية بخير ان شاء الله، كامل تكونوا لاباس وصحتكم تكون بخير ان شاء الله يا ربي. كراكو دايرين؟ كاش برد، كاش نو، كاش تلج، صحاب الصيف جيجل راكو دايرين حاله بالثلج سعداتكم. ما حنا دينا غير البرد منا في الغد. ça va، راكو غاية، راكم ملاح الحمد لله. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم voilà بيتنجان، راح نديرو البيتنجان، راح نقصصها معكم وراح نحشيوها ان شاء الله بالكفته والروز. راح تجي هايلة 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 يا البنات، شنو نقول لكم، واحد البنه روعه روعه روعه. قعدوا معايا للاخر وتفرجوا الفيديو للاخر، واللي دخلوا جدد نقول لهم مرحبا بكم في قناة ام ساره تسنيم، وان شاء الله نكبروا العائلة وتكبر تزيد تكبر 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 ان شاء الله يا ربي. دروك معليا هنقول لكم اللي دخلوا جدد ديروا j'aime، ديروا abonner، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كونوا معنا في ال live اللي انا غادي نديره ان شاء الله غدوه، ان شاء الله غدوه ان شاء الله راح ندير live. دوك معليا غادي نبدا نقص البيتنجان تاعنا. هنا نجيبو البيتنجان تاعنا نقصوها. خليوها كيما هكا، نقصوها كيما هكا، شوفوا مرقيقه ومغليظه moyen. راح نقصصها كامل كيما هاك. ماذا بكم الحبة تكون شوية كبيرة، معليش هذا اللي قعدنا معليش، قعدنا هكاك معليش. انا راح نكمل نقصصهم كامل ونعاود نولي معاكم. البنات البرانيه تاعي من بعد ما قصصتها انا درت غير زوج حبات جاوني بزاف. دوك راح نديرو لها الملح والزيت، عفوا الملح وفلفله كحلة. نطول شوية هادي هكا، وراح نقليوها. هذا كامل يطلق لنا في هذا. حاجوهم ما نقردولكمش parce que نحتاجوهم وافيين. voilà دوك راح ندير المقله ونبدا نقلي. هيا البنات الزيت حمات لي، راح نبدا نقلي. نتوما تبغيو تغطسوهم في البيض وتزيدوهم في الفرينة وتعاودوا ديرهم في البيض وتعاودوا ديرهم في la chapelure تقليوهم، تبغيو تقليوهم كيما هكا. انا راح نقليهم هكا، نحتاجهم شوية مرخيين باش راح ندير لهم الفرماج من الفوق باش يكبر لي. انا راح نكمل نقلي البيتنجان كامل ونعاود نولي معاكم. هيا البنات سمحوا لي حسبت هنا كان يصور ساعة ما كاش يصور. هنا درت حبه بصله صغيرة ودرت شوية كفته تاع الدجاج، راح ندير لها فلفله كحلة والملح. شوية تاع الملح. Voilà، نقليهم مليح. درت البصله، درت شوية تاع الدجاج، درت تاع الدجاج. Voilà، الورد تقلى مليح. المغرف تاع طماطم râpée، شوية تاع الرز، هيا البنات هنايا نديرو الرز تاعنا. من بعد ما درت الرز، voilà، هيا البنات راح نطفي عليها دروك، وراح نديرو la sauce اللي نديروها وحدها، la sauce وحدها وهذه وحدها. طوماطيش البنات هنا راح ندير لها شوية زيت الزيتون، ندير لها شوية زيت normal. راح ندير فلفله كحلة، راح ندير الملح، راح ندير لها مغرف râpé، مغرف طوماطيش تاع مغرف طوماطيش râpé عفوا. وراح نخليوها تتقلى لنا مليح. خليوها تتجمر مليح، تقلى وتتجمر. انا حخليها تتجمر، من بعد ما طيب لنا الطوماطيش نعاود نولي معاكم. الصوص تاعي البنات من بعد ما طابت راح نطفي عليها، ودرك راح نبداو نديرو في les plats تاعنا. هيا البنات دوك راح نبدا نستف هكا في البانيه. وحده قدام وحده هكا. هادي ما جاتنيش كبيرة، ندير هادي هكا. راح ندير الكفتة تاعي وديك الروز. بزاف هايلين، تخدموهم لضياف رمضان، يجوا بزاف هايلين وبنان. تبغيو ديروها رولي كما هكا وتروليها وديريها. راح ندير لاصوص تاعي طوماطيش. ندخلوهم للكوشه، نديرهم الفرماج وندخلوهم للكوشه، نشعلوهم غير الفوق بلا ما داك الفرماج يذوب لنا وصاي. بنتهم قلت لكم ما تشبعوهاش، بنه بزاف هايلة بزاف بنينه. راح ندير لهم الفرماج، عفوا الفرماج كامل يذوب لنا. هكا ندخلوهم للفرن بدل ما يطيبوا لنا، نقدموهم بالصحة والهنا والشفاء. شوية هاك نعاود نولي معاكم بعد ما يطيبوا لي. من بعد ما كملتها، من بعد ما دخلتها للفرن، شوفوا كي جاتني، خليت ذوب داك الفرماج، جاتني بنه واش تنقول لكم روعه روعه روعه. شوفوا البنات، داك الفرماج الكفتة جات واش نقول لكم دوب في الفم، مازالها سخونة. دوك عليا غير نقول لكم شكرا على المتابعة، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. تهلاو لي في روحكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.